الا عندك شي business وبغيتي دير بزاف ديال الفلوس، ضروري خاصك تخدم على l'amélioration continue de l'expérience d'achat ديال les clients و les consommateurs ديالك. وهاد الحاجة بالضبط هي اللي كتخلي بزاف ديال الشركات رائدة في المجال ديالها وكيخليها في واحد le positionnement زوينة في le marché، حيت كدير هاد القضية هادي chaque jour. ونعطيكم واحد المثال بسيط ديال هاد القضية هادي. البارح كنت في le store ديال H&M وبان لي واحد le pack مسدود ودايرين فيه واحد le trou كيف ما تشوفوا دابا في التصويره، لتحت على يدك اليمين على قد الصبع. وهذاك le trou انا ما عرفتش ديالاش، قلت واقيلا غير باش تنفس الميكا ولا شي حاجه. mais فاش بقيت كنفكر وانا نخرج بواحد la conclusion اللي هي مهمة واللي هي بسببها علاش درت هذا الفيديو هذا، هو ان هذاك le pack دايرين فيه هذاك le trou لتحت على قد صبعك باش.